Bonsoir tout le monde. ان شاء الله اليوم باش نشوفوا كور دي اوسيلاسيون الكتريك ليبر ولا نجم نقولوا زاده ار ال سي ليبر. بون فيها دو بارتي اللي هما امورتي و نون امورتي. باش نشوفوا اول حاجه البارتي دي نون امورتي اللي هي شنو تمثل وشنو باش نشوفوا فيها ليكواسيون ديفيرونسييل سا سوليوشن و كلكو طونسيون اخرين اللي هما مثلا نخدم اني ليكسبرسيون de l'équation différentielle en fonction de IC بعد باش نعملها en fonction de Q dt ونجم زاد نخدمها en fonction de I dt. هذايا الكل بالاعتماد على اول حاجه شفناها في الكور نتاع الار سي اللي هما شنوما. اولا عندنا اليو ار elle est égale toujours r fois I، اليو سي elle est égale Q sur C، ou bien زاد نجم نقولوا اللي الكي تساوي C fois يو سي. وعندنا حاجة أخرى اللي هي ال I elle est égale à dérivée du Q par rapport au temps، ou bien en fonction que تبدأ du IC تبدأ لي C fois dérivée du IC par rapport au temps. باهي حاجات هذوما مهمين برشا انكم تعرفوهم خاطر باش يقعدوا يتبعوا فيكم من هنا وين نكملوا لي زوسيلاسيون الكتريك فورسي. باهي الحاجة الأولى اللي باش نعملوها باش نكملوا ليكواسيون ديفيرونسييل نتاعنا هي كي يطلبها منك لازمك تعاود ترسم السيركوي ومن بعد تمثل لي طونسيون نتاعك بار دو فلاش سور سي سيركوي. باهي المره الاولى في لي زيكزارسيس يجيب لك اللي هو يا يقولها لك بالكلام يقول لك لي كوندونساتور اي كومبليتمون شارجي انيسيالمون، والا يجيب لك سيركوي من الاول فيه دو بارتي يقول لك راني المره الاولى باش نخدم الشارج دو كوندونساتور ومن بعد باش يقول لك اون بلاس لي لانتربتور اوبوزيسيون 2 شنو باش نتحصل وقتها على لي زوسيلاسيون الكتريك. تلاحظوا لهنا اللي ما فماش ريزيستور هذاك علاش اون فا اوبتينير دي زوسيلاسيون نون امورتي. باهي هذه البوبين الناقصه اللي هي عندها اندكتونس هكا سا ريزيستونس انترن سيبوزي نول. باهي اول حاجه في ليكواسيون ديفيرونسييل شنو نعمل؟ لازمني نعمل ابليكاسيون دي لا لوا دو ماي، وكما قلت الساعه قبل نختار سونس. هذه مثلا هيك نبلاسي الانتربتور نتاعي اون فا سيبوزي كو لو كورون ترافيرسي لي سيركوي دون سو سونس. بعد نرسم لي طونسيون باش تكون الطونسيون دو اي سي عكس الاي عكس الكورون، هذه اي سي. بعد الكورون باش يكمل كي من هكا دونك اليو ال va être dans ce sens. ساعات يجيب لك مثال يحط لك مثلا لهنايا A B C D لازمك تسمي له بالتسميات هذوك. مثلا نختاروا كان تكون هذه بوين A وهذه بوين B. كيفاش باش نسميها اليو ال؟ ما عادش يو ال تولي لي يو الفلاش ماشي للA دونك يو A وخارجه من B يو A B. باهي توا نبداو كيفاش باش نعملوا ليكواسيون ديفيرونسييل نتاعنا دابري لا لوا دو ماي. شنو عندنا اللي يو سي بلس يو ال ايكال زيرو، على خاطر اني في السيركوي نتاعي عندي كان كوندونساتور وبوبين واضح. وهذاك علاش جات كلمه ليبر. تنقول لكم بعتالي كل وحده علاش تسمات هكاكا ليبر وامورتي وعلاش نو امورتي الكل نقولهم لكم. باهي توا كي نحب نعملها اني اون فونكسيون دو يو سي، يو سي عندي لهنايا حاضره و يو ال لازمني نبدلها. يو سي تقعد بليس يو ال قلنا عليها اللي هي ال دي اي سور دي تي بويسك ما عنديش ريزيستونس انترن تقعد كيما هكاكا ايكال زيرو. اور الاي هذه قلنا اللي هي تساوي سي فوا ديريفي دو اي سي بارابور او طون. دونك نبدلها بك الاكسبرسيون هذه شو تولي لي ديري الساعه سي تطلع لبرا والديريفي دو لا ديريفي تولي لي ديريفي سكوند. دونك شو تبدا لي يو سي بلس ال فوا سي ديريفي سكوند دو يو سي بارابور او طون او كاري ايكالا زيرو. وكما قلت لكم لجماليه معناها نتاع ليكواسيون نتاعنا نخليو الديريفي وحدها دونك نقسمو على ال سي باش تولي لي ديريفي دو اي سي بارابور او طون او كاري بلس تولي لي 1 سور ال سي في هذه معناها فوا يو سي، ولا نكتبوا نفس الشيء يو سي سور ال سي هي بيد ايكال زيرو. باهي ريمارك صغيره اللي هي 1 سور ال سي هذه ينجم يجيب لك هو يكتب لك لهنا الفا ولا يكتبها لك اوميغا زيرو او كاري
من بعد يقول لك بين لي ولا طلع لي l'expression تاع الترم هذاك avec oméga 0 au carré هي 1 sur LC. oméga 0 هذه elle est égale à 1 sur racine de LC اللي هي تتسمى pulsation propre de notre circuit. واضح؟ باهي خذوها اللي هي تسمات هكاك. باهي توا خدمنا ليكواسيون ديفيرونسيال اون فونكسيون دو اي سي، باش نجيو نخدموها توا اون فونكسيون دو كي دو تي. كيفاش باش نعملو اون فونكسيون دو كي دو تي؟ هذه تنجمو تكتبو عليها ايكواسيون سا ديفيرونسيال en fonction ولا régissant la variation de IC en fonction du temps, en fonction de IC. باهي كي نحب نعملها en fonction de Q نرجع للإكسبرسيون هذه أسهل لي. هذه UC plus LDI sur DT égale 0. واضح؟ كي نرجع لهيك باش نعاود نكتبها قدامكم باش نعوض لكم LDI sur DT égale 0. باش تولي لي UC هي كيما قلت لكم الفوق هي Q sur C. واضح؟ نعوضها ب Q sur C بلس L DI sur DT في حد ذاتها هي شنية؟ قلنا احنا بكري اللي الQ وين هي؟ الإي هي ديريفي دو كي بارابور او طون. واضح؟ دونك باش تولي لي ال ديريفي سكوند كيف دي كي بارابور او طون كاري، خاطر الإي هي دي كي سور دي تي ديريفي دي لا ديريفي سي لا ديريفي سكوند إيكال 0. ومن بعد نخليو الديريفي وحدها شنو نعملو؟ نقسمو سور ال تولي لي ديريفي سكوند دو كي بارابور او طون او كاري بلس Q sur LC ولا 1 sur LC fois Q égale 0. ينجم يكتب لكم هكا Q دي تي لهنايا عادي ما يقلقش، هكا تكتبوها له جوست كهو. هذه هي ليكواسيون ديفيرونسيال en fonction de Q دي تي. en cas où جابلكم en fonction de I ساهل برشا زادا كيف نرجع لليكواسيون هذه ونعوض فيها. واضح؟ باش نعملها لكم IC plus LDI هو في الأغلبية يجيب لكم en fonction du IC égale 0. IC تولي Q sur C plus LDI sur DT égale 0. واضح؟ باهي لهنايا Q قلنا هايلن وين هي I تيجال la dérivée du Q par rapport au temps. كي نبدا حاجتي بالكي تولي لي la primitive de I par rapport au temps. donc تولي لكم 1 sur C la primitive de I par rapport au temps fois dt plus L de I sur dt égale 0. ونخليو الديريفي وحدها شنو باش تعطيني هي di sur dt plus 1 sur LC la primitive de I dt égale 0. وهيك هي l'équation différentielle régissant la variation de I au cours du temps. ان شاء الله في الفيديو الجاي باش نشوفوا السوليسيون دي ليكواسيون ديفيرونسيال وكل اكسبرسيون تاع واحد من هذوما الكل، معناها l'expression de IC l'expression de Q et l'expression de I dt ان شاء الله.